Malgré que وليدها عنده 4 سنين ملي تزوج، بصح مازالها تستذكر دائما طبعا هذوك ذكريات، تقول لك هذه chambre تو، حتى ولو ما عنده والو هنا في هذه الدار دوكا، غير chambre تو هكذا. قالت غير ال chambre تاعو. غير ال chambre تاعو. قالت لك لازم تجوا تشوفوا ال chambre تاع نصرو. يعني هنا نصرو كبر، وهنا نصرو مشى وحبه وتربى، وهنا هذه الام وجدت له دار باش يسكن. راح وخلاها. راح وخلاني. راح وخلاك. صح، نقول لك حاجه، قولي لنا الصراحه. Oui. راكي مسامحاتو نصرو؟ نصرو، شوفي شوفي، مادام راه ماخذ راي مرته كيفاش تقطع صلة الرحيم عيشه اختي. سامحت له؟ اه. راكي مسامحت له؟ نسامح له وراح يسامح خوه عيشه. انتيا سامحتي له؟ آه. انا كي يسمح لخوه نسمح له عيشه. هذاك خوه منعته باش يروح لدار خوه، منعته باش عايشه. انا ثاني جبت من كرش واحده، والكرش اللي تجيب بيلي، جبت بلال وجبت محمد وجبت ياس، ما تزيدش تجيب، ما تزيدش تجيب. بلال قال له شوف قطع الورقة تاع livret de famille، ما تسحقكش، ماكش خويا. عايشه عايشه، كيفاش حبيتيني نسامح هو ما عندي خوه؟ نقدروا نشوفوا بلال؟ بلال ولا غير عيط له، خدام خدام بلال، بلال خدام. قولي لي، راضية على نصره؟ استغفر الله العظيم. عايشه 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 عايشه، شوفي لو كان نبقى معاك عايشه ما تخلصش الحصة حتى وقت 3 jours ولا 4 jours عايشه. شوفي نقول لك، ما وسعي خاطرك كثير، انا كاع شوفي كيما رانا هنا. ربي يعيشك طول عمرك عايشه. انا كامل ليكي. ربي اولادك، ربي يعيشك عايشه. وندعو لك بالخير. عيشك طول عمرك. اي حاجة تخصك رانا هنا. عايشك طول عمرك. عيطينا جيناك من Alger. عايشك ربي يعيشك يخليك. شوفي ديري لنا ولادك وديري لنا بناتك. ولادي اليوم وغدوه. وغير ان شاء الله ربي يحنن القلوب. اللهم امين. يا يولي ليك، شوفي يولي. ان شاء الله. يولي. ان شاء الله. يضربوه شوية الحيطان هكذا صح يعاود يولي. عايشه. ان شاء الله avant que ça sera trop tard يولي نصر الحضن الحاجة مليكة. اللهم وتفرحي به ان شاء الله حتى زوجته، نقولها ربي يهديك. ورسالة طبعا لكل الازواج، خاصة هذوما الصغار، شوف حسبوا لها مليح، حسبوا لها مليح. و justement هاد الحصة نتاعنا ان شاء الله تكون درس وعبرة. الحاجة حنا نخلوكم نروحوا عند نصرو، بصح لازم تجي معنا دوك شوية. ايه. باش نصيبوه. نسيو حنا واش انا خاسرين. نروحوا. جينا من Alger، نزيدو نروحوا نشوفوا نصرو. يا عمري بزاف هايلة، ربي يطول لك في عمرك. Alors حنا نروحوا ان شاء الله والمشاهدين فاصل صغير، نروحوا نعاودوا نوليو، بالك وتبدلوا القناة. عايشه هو جرحني، جرح عايشه جرحني، كذب على اختي، جرحني جرحني، كنقول لك جرحني جرحني.